Bon بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Bon جماعة، جبناكم هاد الخطرة باتشو امين Opel Astra J. Bon عندنا système calage، هادي خدموها له وما عرفوش يكالوها، ماشي مشكلة. Bon باش نكالو les arbres à cames هايلة، دير cornière OK. باش تكالي les variateurs يا ما عندكش l'outil تصنعها. كنت تركز معايا مليح، شوف ها ما دخل، c'est bon. هنايا les variateurs هما مكالين، غادي نديرو من تحت ال vilebrequin، ها ال vilebrequin مكالي، سهلة ماهله. شوالا جماعة، لا تعرف تكاليها تبارك الله حط يدك، ما تعرفش تكاليها ما كان له توشيها. نصحك في سبيل الله، نصح خويا في سبيل الله، ما تعرفش ما نعرفش. والله surtout Opel، Opel ما يزعق اوبل. وكي ديكالاو هادو، كي تكون les arbres à cames ديكالين، le risque les variateurs يخسرو. و colle هذيك مهرسه تما هرسوها له، كي بغاو يحلو هرسو له cache. هذا جاو يحلو pignon هرسو له cache de chaîne. ما تعرفش خويا، الله غالب، كل واحد وكيفاه، كل واحد وسطارته. انا تاني كاين الوطن نعرفهم، كاين الوطن ما نعرفهمش. بصح الشوارع je cherche، نحوس نفتش، سمعتني خوتي. المهم يا الله وصله بهذا المفتاح étoile. Bon جماعة، اللي يبغي يقرا على امين، كاش واحد يبغي يسقسي سبحان الله ولا يبغي شي حاجة يتصل بيا، ماشي مشكلة. المهم رقم الهاتف 07 71 37 87 68 30 07 71 37 87 68. واي حاجة يبغي يستقسي عليها، هذه Astra J ولا Astra D، surtout D ما يعرفش عليها، c'est pas la peine توشيها. C'est bon جماعة، الله يحفظكم، وحطوا لنا شوية التعليقات تاعكم وال j'aime، الله يحفظكم.